Donc, bonjour. Alors, je commence la correction de l'examen de fin module SQL SGBD1. Alors, si tu as des questions, tu prends la parole, tu actives ton micro, tu poses la question. Ça marche? Donc, on commence à la barakatillah. Alors, on a un exercice qui parle d'un championnat. Alors, un championnat de football est composé de plusieurs équipes. Chaque équipe est caractérisée par un nom et un autre abrégé, une année de création et une ville d'appartenance, un entraîneur et un ensemble de joueurs. يعني عندنا واحد l'équipe شنو فيها عندها سميتها عندها واحد لو نون ابريجي يعني مختصر وعندها واحد لاني دو كرياسيون والفيل فين كاينه ديك ليكيب. Un entraîneur est un ensemble de joueurs. Alors, un entraîneur est caractérisé par un numéro de licence et un type de licence, un nom et une date de naissance et une nationalité. Un joueur est caractérisé par un numéro de joueur FIFA, un nom, une date de naissance et une nationalité. Alors, un match est joué entre deux équipes. C'est normal. Un match ما يقدرش يتلعب بين équipe وحده. Donc, obligatoirement, خصهم يكونوا deux équipes في un seul match. Alors, وهاد les équipes qui marquent au début يعني عندهم واحد لو سكور. الوغ وواحد الماتش ضروري كيكون في اون دات اون heure عنده واحد لا دات وواحد الساعة وواحد لاربيتر. هذاك لاربيتر possède d'un matricule un nom, une date de naissance. Aussi un entraîneur peut être en même temps joueur. يعني الفرقة اللي ما كيكونش عندها entraîneur كيكون واحد جوار في نفس الوقت entraîneur وفي نفس الوقت joueur. Mais arbitre عمره يكون joueur. Mais un arbitre ne peut jamais être ni joueur ni entraîneur. Ça marche, je pense que le texte est très clair. Alors, d'abord, je fous le schéma relationnel ديال le texte هذا. Alors, on a un match. Un match est joué entre deux équipes. يعني كاينه واحد l'équipe دوميسيل يعني واحد l'équipe لعبة في التيران ديالها وواحد l'équipe جاية من بلاصة أخرى باش تلعب مع هذيك اللي في التيران ديالها. دونك équipe دوميسيل و équipe extérieure. Alors, واحد l'équipe عندها واحد السيان ديال l'arbitre. وعندها واحد لا دات دو ماتش اور دو ماتش والسكور. يعني الفرقه اللي كانت مدخله دوميسيل راه عندها واحد السكور ديالها والفرقه اللي كانت مخرجه ou bien خارجه عند دوميسيل عندها واحد السكور ديالها. باغ اكزومبل اون برون ليكزومبل ديال مثلا راجا دو كازابلانكا افيك رجاء بني ملال. رجا دو كازابلانكا مدخله يعني لعبه في ستاد دونور في كازابلانكا. جاي يعني الفرقه دوميسيل هنايا هي الرجاء دو كازابلانكا. مي الفرقه اكستيريور هي رجاء دو بني ملال. سي باغ اكزومبل رجاء دو كازابلانكا ا ماركي ان سول بيت. دونك هذاك لو بيت غيتستوكا في عندنا في لو شون سكور ايكيب دوميسيل. علاش؟ حيت الرجاء هي اللي مدخله. باغ كونطخ رجاء بني ملال الى ماركا 3 بيت. دونك هاد les 3 buts غيتenregistra في le champ score équipe extérieure. Je pense que c'est clair pour la table match. Maintenant, on passe par la table ou bien arbitre. Arbitre كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا سيان وماتريكول. ومي عندنا كنشوفوا واحد لي شون اللي ما ذاكرينهمش لينا في التكست وكاينين هنايا باغ اكزومبل سبورتيف باغ اكزومبل بيرسون. pourquoi on a fait sportif et personne parce que on a la notion d'héritage. ملي كنشوفوا واحد لي شون كيتعاودوا عند لاربيتر وجوور وانترينور حاولنا نجمعوهم في ان سول تابل كي بيرسون كي كونتيان سيان باسكو لاربيتر وجوور وانترينور عندهم كاملين سيان لو نون اكسيتيرا الي انسي كو لاربيتر وجوور وانترينور كاملين عندهم سميه le prénom, ainsi de suite. La date de naissance, couché à date de naissance. Mais un joueur ne peut pas avoir un matricule arbitre ou un arbitre ne peut pas avoir un numéro de FIFA. Un entraîneur ne peut pas avoir un numéro de FIFA, mais par contre, joueur ne peut pas avoir aussi un type de licence, etc. Ainsi de suite. Ça marche. Pourquoi on a fait sportif? Parce qu'on a constaté que le joueur et l'entraîneur, ils se rassemblent la nationalité. Un deux champs identiques. Donc, on a pensé de faire l'héritage. Est-ce que c'est clair? Le schéma est clair. Si c'est oui, tu m'écris oui. Si c'est non, je répète. Oui, oui, ça marche. Très bien. Maintenant, on passe aux premières questions. J'espère que c'est très clair. C'est un exercice un peu compliqué.
Donc, j'espère يعني le schéma bien. Et si tu as compris bien le schéma, tu vas répondre à toutes les questions qui suivent. Ça marche? Alors, on passe aux premières questions qui est donner le code SQL pour la création du table du modèle relationnel. Alors, on ouvre SQL. On, on commence par la première question qui dit donner le code SQL. Donner le code SQL pour la création des tables de modules relationnels. Alors, pour faire ça, il y a trois types. Avant de faire ça, il faut choisir tout d'abord où on va travailler, c'est-à-dire de créer une base de données pour qu'on puisse travailler. Alors, avant d'entamer la création, je t'explique rapidement l'architecture de SQL Server. Alors, SQL Server, euh, SQL Server, عنده واحد l'architecture est la suivante. عنده trois files. Deux files, ce sont des files essentiels et un file et un fichier c'est un file facultatif. هادو جوج essentiel ضروري خصهم يكونوا في SQL Server في l'architecture ديالو وواحد facultatif يعني سوا درتيه سوا ما درتيش pas de problème mais هاد جوج c'est obligatoire. Alors, le premier fichier, c'est un fichier qui s'appelle MDF. Le deuxième fichier, c'est un fichier qui s'appelle NDF. Le troisième fichier, c'est un fichier qui s'appelle LDF. Alors, la question, c'est quoi MDF, c'est quoi NDF, c'est quoi LDF? Alors, je vais entourer les essentiels. Alors, attends, je m'excuse, je prends le stylo. Alors, هادو اللي غندير لهم انتور يعني غندور عليهم بالأحمر ce sont des fichiers essentiels في l'architecture ديال SQL Server. MDF c'est master data file هو اللي contient toutes les données ديالنا ديال ou bien les données ديال la base de données اللي غنكريو سميتو master data file. وهذا LDF log data file. Log data file contient le journal. Donc, les requêtes, les kndiro, tout ça, ils se stockent d'une manière le journal. Alors, NTF, c'est Next Data File. Par exemple, si un utilisateur veut créer un accès ou bien un login ou bien la gestion des accès se fait sur le fichier NDF. Ça marche, c'est clair. Alors, NDF, je suis obligé de SQL Server. Non, c'est pas obligatoire. Par contre, c'est juge obligatoire. Alors, on commence par la création d'abord de la base de données. Après, نشوفوا la suite des exercices ou bien la suite des questions. Alors, pour créer une base de données, il y a trois méthodes. La première méthode, c'est que tu peux l'assistance, c'est-à-dire tu une nouvelle base de données. Alors, nouvelle base de données, tu crées le nom, par exemple, de base de données, Smewa Botola ou bien n'importe quel nom libre ici. Alors, regarde, lorsque j'écris ici, deux fichiers se prend le nom, après, il ajoute quelque chose. Alors, هادوما les fichiers les شرحت tout à l'heure. Il y a un fichier primaire qui s'appelle MDF. إلا مشيتي هنا غتشوفي باللي راه أنه il stocke le fichier d'une manière MDF وهذا le log. C'est le journal, c'est-à-dire il stocke les requêtes اللي كندخلو حنايا في السيستم. الوغ كاين هاد لا ميثود كتكتبي هنايا لا باز دو دوني ديالك اللي بغيتي يعني داتابيز اللي بغيتي ابري كتوركي على اجوتي وكتاجوتها افيك سوكسي. هنا كتعزلي لو شومان فين غتستوكيو هذيك لي دو فايل. كاين واحد الفايل ام دي اف وواحد الفايل ال دي اف. هنا كتعزلي الشومان ديالهم. هنا كتعزلي او بيان كتعزلو لا طاي يعني باردون هنايا لا طاي ديال الفيشي وهنايا لا كرواسونس يعني هاد الفيشي العمر بشحال يبقى يتزاد واش يتزاد ب 64 ميغا ب 100 ميغا ب 1000 ميغا ب 10000 اللي بغيتي وطاي ماكسيمال ايليميتي يعني بغيتي ايليميتي ماشي عنده ليميت يعني وصل واحد سيغتان مومون ويتحبس هذا illimité. Donc, هذه la première méthode pour créer une base de données. On passe à la deuxième. Alors, pour créer une base de données, il y a deux types.
ou bien il nous reste deux méthodes. Créer database كنعطيوها par exemple السمية ديالها هذه la première ou bien la deuxième. La troisième, elle dit la deuxième, c'est une création simple. Mais la troisième, imagine l'examen, le propriétaire des examens, قال لك, tu crées une base de données ou tu as la taille spécifique ou tu as le chemin. في هذا لو كا il est difficile هذه ماشي هذه ما كتحكميش انت في هاد لي كاركتيرستيك ou bien les paramètres ديال الباز دو دوني هادو كيداروا d'une manière automatique par défaut. باغ كونطخ اللي يطلب منك انك تعزلي لي الكاباسيتي دي او بيان لا تاي ديال الباز دو دوني او بيان بشحال تزاد او بيان لو شومان فين تستوكا او بيان السميه ديال هذا. دونك هنا كاينه لا ميثود افيك لو كويري كرييت داتابيز نسميوها بوطولا. الو هنايا كنجي كندير اون بريميري. الو كنجي كنحل قوس. Je pense que je ne sais pas, mais c'est une méthode qui doit être, qui ne doit pas l'ignorer. Alors, en primaire, هنا كتعزلي النيم ديالها, c'est-à-dire le nom ديال la base de données, يعني شنو باغا تسميها. Ça marche. Alors, par exemple, ماشي بالضرورة هاد السمية هادي تكون لو ميم اللي في سميت الباز دو دوني, يعني نقدر نسميها اللي بغيت. Alors, هنايا غندير واحد ان à l'avance, و je t'explique après c'est que pourquoi j'ai fait un. Alors, نعطيوها un nom par exemple, euh, FIFA, نسميوه FIFA. Ça marche. Alors, file name, c'est quoi file name? يعني le chemin ديال la base de données ديالي. Par exemple, نعطيها C, تمشي ليا من C pardon. Je me rappelle plus فين كاين. Mhm. Bon, je le prends rapidement ici. Par exemple, نعطيه شي دوسي إكس نكون عارف أنا لو شومان ديالو مثلا دوسيي بوان مثلا داتابيز. هاد لو شومان كيكون عندك انت عارفه تقدري تبدي من هنايا باغ اكزومبل وتبدي مثلا دوكيمون تمشي لشي حاجه وتجبدي الشومان باغ اكزومبل. فوالا. واحد الكيستيون عافاك. وي هاد لي كاركتيرستيك اللي كنديرو دابا جو بونس كيكونوا غير في الاس كيو ال سيرفر، وي حيت اس كيو ال في سيرفر. ماي اس كيو ال جو بونس با كنحددوا هاد لي بروبريتي. اكزاكتومون ماتنون اون بارل حيت علاش انا تو تالور في البانت شنو شرحت l'architecture de SQL Server. داكور. Donc, l'architecture de SQL Server elle se compose de deux fichiers, MDF ou LDF. Le master data file, le log data file. Les autres bases de données, tu ne vas pas trouver les deux fichiers. اه بون داكور. Ça marche. Donc, pourquoi on a procédé à créer cette méthode. هنا تقدري تديفيني يعني هنا من غديفيني هذا لو شومان هذا غديفيني لو شومان شنو هو الأون بريميري هو الام دي اف هو الماستر داتا فايل. عاد غنشوفوا لا كرياسيون ديال لوغ داتا فايل. دونك الماستر داتا فايل هو اللي كيحدد لينا كومون سا سفي كومون يعني في كيتستوك يعني لو ستوكاج دي دوني. هذا كندوي لك توجور في l'architecture SQL Server. داكور. Ça marche. Alors, par exemple, ici, وهنايا فيفا. الوغ هاد لو نون هذا اللي حطيتيه هنا هو اللي غتشدي غتكوبي هنايا لو ميم يعني تزيدي حرف تنقصي حرف خطأ. الوغ بوان ام دي اف. Ça marche. Pourquoi .mdf? On va traiter on va personnaliser le fichier MDF. C'est clair. Alors, d'autres points, c'est le file growth ou bien le size. Le file growth, c'est-à-dire, le fichier هذا اللي غنصاوب انا il va être يعني بشحال غادي يتزاد الى عمر مثلا انا نسبقوا السايز هي الاولى. الوغ الا درنا السايز باغ اكزومبل عطيناه السايز 5 ميجا بايت.
الوغ احنا عطينا سايز 5 ميجا بايت، سيتادير هاد الفيشي اللي بوان ام دي اف تكون فيه السايز ديالو 5 ميجا بايت، مي ديباسيهاش ليا. الوغ ودابا غنحدد ليه الى عمرات هاد 5 ميجا بايت شنو يدير. الوغ ملي كتعمر هاد 5 ميجا بايت كنزيد واحد البارامتر اللي سميتو فايل جروت. هاد الفايل جروت شنو كيقول لي؟ كيقول لي سي 5 ميجا بايت عمرات بدات تزيد ليا، يعني بدات بحال قلتي كومون ديغاج، ما عنديش لو مو مي جو تيكسبليك ايسي باغ اكزومبل. نفترض هذه 5 ميجا بايت. الوغ نفترض هاد 5 ميجا بايت عمرات، شنو غيدير الباز ما تبقاش تسيبورتي لك دو نوفو دوني، يعني لي نوفو دوني ما يبقاوش يدخلوا عندك في الداتابيز. دونك هذا هو السايز الاول ديال الفيشي ديالك. الوغ مني كيعمر هاد 5 ميجا بايت شنو كتقول لي؟ كتقول لي بدا تزيد ليا ب 1 ميجا بايت، وغيزيد لك هاد 1 ميجا بايت ويعمرها، مني عمرها عاوتاني يزيد لك 1 ميجا بايت. دونك هذا هو الدور ديال فايل جراوت. Ça marche? Est-ce qu'il y a des questions? لا صافي ça marche. Alors, par exemple, file growth, je vais créer par exemple بدات تزاد ليا ب 5 ميجا بايت. 5 ميجا بايت يعني تعمر ليا 5 ميجا بايت زيد ليا 5 ميجا بايت، نقدر ندير 1 ميجا بايت اللي بغيت. فهمتي؟ j'ai le choix. Alors là, je ferme le parenthèse. C'est bon, j'ai défini tous. Donc, ما بقى خاصني والو، خاصني un autre file. Comme j'ai expliqué tout à l'heure, l'architecture SQL Server se compose de deux fichier essentiel, MDF ou LDF. Ça marche. Le master data file ou le log data file. Master data file contient toutes les données, les jeux de données, ou les fonctions, les views, les procédures, toutes sortes de données. Log data file, il contient tout le journal, c'est-à-dire ملي كديري شي اوبيراسيون راك دار بلي ان راه فلانه بنت فلان، او بيان هذاك اليوزر ديالك ليوتيليزاتور ديالك فلانه دارت واحد الروكيت، فوالا لا روكيت دارتها في واحد لا دات فلانيه، جبدات لي ريزلتا، فوالا لي ريزلتا اللي جبدات. فهمتي؟ او كا دانفستيغاسيون كيرجعوا للوغ داتا فايل ملي كتكوني في ان انتربريز او بيان ان في ان اسباس دو ترافاي. الوغ دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا واحد الفيشي اللي هذا اللي دويت عليه تو تالور، سي لوغ اون. هاد اللوغ اون كنصوبو تا هو لو ميم برينسيپ، نكوبي غير هذا ونحطهم هنايا. جو تكسبليك دو بريفيرونس هنايا، زيدي دو بريفيرونس، ماشي كنقول اوبليغاتوار مي كنقول دو بريفيرونس من الافضل، يعني ريكوموندي يونيفرسال، يعني عالميا معترفين باللي ان هذا من الاحسن تزيدي فيه داتا باش تعرفيه ديال الداتا. الا زدتيها هنا اوتوماتيكمون غتزيدها هنا. تي داكور ياك؟ من ناحيه هذا هو الفايل ديالو، هذا سميت الفايل. الوغ هنايا غنبدلو هنايا نزيدو لوغ باش نبينو ليه بلي راه سي ان فيشي لوغ، يعني سي ان فيشي جورنال. وهنايا نبدلو لوغ بهذا، ولكن ام دي اف ما غتبقاش، غتولي شنو هي في بلاصتها؟ اش قلنا؟ شنو هما لي فيشي اسونسيال ديال او بيان غتكون لارشيتكت؟ LDF. ال دي اف. دونك تري بيان، سي ال دي اف. Ça marche. Donc, كيفما شفنا la méthode de création d'une base de données في SQL Server d'une manière assistance. شفناها d'une manière simple ما كديفينيش كاع هادشي، وشفناها بلا définition ديال les paramètres ou bien les files ou bien toutes les paramètres ديالها. C'est clair. Alors ملي كنكريي لا باز دو دوني وكنسالي، كنجي كنبغي نستعملها. علاش؟ il faut toujours faire attention هنايا فين كنخدم انايا سور كيل باز. حيت دي فوا الا كنت كنخدم في لا باز ماستر، راه ماستر وبقيت كنموديفي فيها، راه جو في كومون ديراج غادي نخربق توت لي دوني ديال هاد اس اس ام اس، هاد لي سكيول سيرفر ماناجمنت ستوديو. غنخربق ليه كلشي ديالو الا كنت خدام في ماستر. دونك غيضطر انني سوا نفورماتي بيسي باش نعاود نرجع اس كيو ال حيت تخربق، سينو خصني نقلب على كيفاش نحل المشكل، نغينيسياليزي. وهاديك غينيسياليزاسيون راه فيها بزاف ديال تضييع الوقت وبزاف ديال لي بيرت دو لانكويرونس دو دوني. الوغ دابا نفترض انا كريت لا باز دو دوني وكلشي. الوغ il faut toujours faire attention باش نعرف راسي اش من باز دو دوني انا خدام. كاينين دو تخيك، سوا كنشوف راسي واش خدام هنا، سوا كنشوف راسي واش هنايا. الوغ جو فيغم سا. فوالا انا خدام دابا في بوطولا برو، و maintenant je viens de créer par exemple une database qui s'appelle Botola.
Donc, j'ai pas la main d'exécuter des requêtes sur cette base de données. Faites attention, toujours, quand vous travaillez sur une base de données, soyez sûr que vous êtes dans la même, ou bien dans le bon choix, ou bien le bon sens du base de données. C'est-à-dire, أنا في بطولة خصني نعزل بطولة، سواء نعزلها بهاد لا ميثود، نعزل بهاد الداتابيس اللي بغيت نخدم عليها، سينو كنستعمل ان روكيت. الا كنت كلشي كنخدمو بروكيت كنستعمل ان روكيت. الوغ كدير يوز، كدير سميت الداتابيس ديالك. Ça marche. Ça Ça marche. fait, vu que Anaya, j'ai pas créé de database, déjà j'ai créé une, donc je vais tout ça mettre ou bien khallih. Alors voilà, on a déjà fait le bouton la pro, donc on a le database, c'est le code, on partage comme le schéma relationnel d'IALA ou le jeu de données d'IALA. Alors, maintenant on passe à la première question, c'est donner le code SQL pour la création des tables. Alors j'ai tout préparé, donc à des rennes copier ou coller, on négocie, باش ما نضيعوش الوقت. Alors, pour l'avoir, ou s'il y a des questions ou bien quelque chose qui n'est pas clair, Souloun. D'accord. Alors, نشرحوها rapidement. أنا نكوبي هنايا. Alors, j'ai commencé par créer une table qui s'appelle arbitre. Alors, la syntaxe est la suivante. Create table كتعطيها السمية ديالها. Après, ملي كتعطيها السمية ديالها هنايا كديفيني les champs ديالك. Ça marche. Alors, la photo que j'ai partagée dans le groupe, il y a l'arbitre, un de Cien, un de le matricule. C'est clair. Allô, allô. Oui, oui, ça marche. Alors, c'est clair. Donc, Cien, on a choisi le type Varchar, de taille, pardon, 8. On a ajouté une contrainte. La contrainte, c'est que la définition ديال حيت في l'examen ou bien n'importe où يقدروا يسولوكم عطاكم السميه وانتم ما تعرفوهاش، فهمتيني. كتسمى constraint colon. علاش constraint colon؟ حيت مكتوبه في لا كولون ديالها ديريكتومون suivant le champ. سمعتي كنديروا le champ, le type et constraint. هنا لا constraint not nul. not nul اش كتقول لنا not nul؟ اش كتقول لنا not nul؟ اللي ما خصناش ندخلو فالور، ما خصش دابور لانسيرسيون تكون نول. Alors, constraint, نديرو constraint ونديفينيو كل وحده بوحدها. Alors, nul. اش كتقول لنا nul؟ Alors, nul هي nul ولكن زدنا على النوت هي النيغاسيون. اش كتقول nul؟ peut contenir des valeurs par défaut nul. يعني الا ما دخلتش كتاخذ لي ان فالور باغ ديفو، ولكن هاد فالور باغ ديفو ماشي انا اللي حددته. زعما ماشي سي با ان فالور باغ ديفو بيرسوناليزي، سي اون فالور باغ ديفو qui égale nul. Ça marche. Donc انا ملي درت نوت نول غير هادي درت لها لا نيغاسيون، درت لها لا الوغ نيغاسيون. نقدروا اون بو افواغ مثلا واحد لا كولون ما درناش لانسيرسيون ديالها، يعني نقدروا تكون تما شي فالور اخرى من غير نول. وي، داكور. لا كونترانت اللي كدير لينا هادي هي الديفولت. دونك ديفولت شنو كدير ديفولت؟ si je n'ai pas inséré un champ ou bien une valeur, ملي ما كندخلش لا فالور، لا la valeur par défaut ديال default. Ça marche. Ça marche. Et c'est lui qui définit, et c'est lui qui est défini dans default. Ça marche. Je te montre quelques exemples rapidement. Alors, d'abord, nul. Il y a valeur par défaut. La défaut, c'est la nul. Default, c'est nul. Nul. في البلاصه ما تاخذ valeur par défaut personnalisé كتاخذو nul. Default تقدر تاخذ valeur par défaut nul وتقدر تاخذ حاجه اخرى. Un exemple. Par exemple, un exemple. Create table نسميوه T1. Ça marche.
نعطيوها واحد الاي دي سميو انت بريميري كي، او بيان بلاش بريميري كي، تنشوفو بريميري كي ونديروها. نعطيوها ايدونتيتي. ايدونتيتي هي اوتو انكريمنت بالماي اس كيو ال، سا مارش. هي الاوتو انكريمنت، كنقول لي بدا ليا من واحد وزيد ليا لو با واحد، نقدر الا درت ليه جوج سيتادير الريزلتا ديال الاي دي شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه واحد، باردون، غيكون فيه واحد، ثلاثة، خمسة، سبعة، تسعود، 11، 13، 14، باردون 15. انا غادي بدا ليا من واحد وبقى كيزيد ليا جوج على واحد، واحد زائد جوج هي ثلاثة، ثلاثة زائد جوج هي خمسة، خمسة زائد جوج هي سبعة، انسي دي سويت. الا درت ليه ثلاثة شنو غياخد ليا؟ واحد زائد ثلاثة هي أربعة، سبعة. ياك متفقين معايا؟ اه وي سا مارش. يلا الوغ دابا حنا وي نعطيو بلي ان الاي دي اونتي دو تيب اونتي وكيبدا من واحد وكيتانكريمونطا واحد بواحد. الوغ ونعطيو واحد لو تيب اخر دو تيب باغ اكزومبل نون دو تيب فارشار اي دو تاي 55. الوغ نعطيو هنايا نول، الا ما انسيريتوش خذ لي وليا نول، سي كلير كاين نو. نعطيو تا هو فارشار ونعطيو 55 ونعطيو واحد ديفولت. هو ديفولت، قلنا ديفولت برون اون فالور باغ ديفو. هنا يقدر ندير لي ديفولت هي نول جو بو، ونزيدو واحد اللعيبه اخرى سيكس ونعطيو تا هو فار شار او بيان شار تيب ان سول كاركتير ويدخل ليا ديفولت اي ماسكولين. ما مارش. شنو ناقصني هنايا؟ يلا ماشي فيرغول، ناقصني البارونتيز. فوالا بلاش بوان فيرغول، ماشي بالضروره اف اس كيو سيرفر ما عندناش بوان فيرغول. ماشي عندنا اون بو مي اون بو با، سي فاكولتاتيف، سي فاكولتاتيف. الوغ الا اكزيكوتيت هادي اش قالوا لي؟ فوالا جي ديجا دون ما باز دو دوني اون تابل كي سابيل تي 1. الوغ نسميوه تي اس 1. سا مارش اوكي. قالوا لي بلي راه il existe déjà un objet nommé T1 dans la base de données. انا في لا باز دو دوني ديالي ديجا مكريي واحد لا طابل سميتها T1. C'est pour ça ils ont refusé ou bien ignoré ma création. Est-ce que c'est OK? Allô, j'attends votre réactivité. Est-ce que vous arrivez à m'entendre? Est-ce que vous arrivez à m'entendre? وي Ça marche. Très bien. Alors, maintenant, je crée la commande a été passée avec succès. Donc, la table dialyte créate l'IA binajah. D'abord, je dois insérer mes jeux de données. Alors, je fais ou bien 5, 4 ou bien 5 jeux de données. Insert into quoi? Je vais insérer quoi? Into quoi? Insert into TS1. Tout le monde est d'accord, yak? Je vais insérer quoi? Je vais insérer l'ID. Je préfère de la méthode d'insertion. Et vous faites ce que vous voulez. هنا كنديفيني ليه داكشي اللي بغيت انا نانسيري. الوغ دابا انا قلت ليه انسيري ليا في لا تي اس 1 هاد لي فالور هادو. الوغ الا جيت درت فاليوز ودرت واحد واش سافا باسي؟ واش سافا باسي؟ علاش؟ لا ما غاديش، حيت خاصنا مازال نزيدو ليه لو نون لو برينون لو سيكس. خاصنا مازال نزيدو ليه لو نون لو نون لو برينون لو سيكس. دونك ما غاديش تانسيرا حيت خاصنا اون ديفيني كيلكو شوز في لا باز وما خدمناش عليها. يعني ديفينا الاي وي دي او لو نو او برينون او سيكس وحنا قلنا لي انسيري لينا غير
غير غير غير الاي دي، دونك سي فوس. دونك الا بغيت نانسيري هادي خاصني ندخل لو جو دو دوني كومبلي اللي حطيته هنا هو اللي غيدخل ليا هنا كامل. خاص يكون دخلت 4، دونك 4 ديال لي زونجسترون، 4 ديال لي فالور خصني ندخلهم. باغ اكزومبل جو برون ان اكزومبل حمزة رفيعي سيكس ماسكولين، دونك هادي ديجا. وي الوغ الى اكزيكوتي اش قال لي؟ قال لي impossible d'insérer une valeur explicite dans la colonne TS1. الوغ قالوا لي impossible quand identité insert. ما رديتيش البال، انا عطيتو identity وجيت كنقول لي دخل لي واحد. واش ماشي تناقض هذا؟ قول لي ماشي تناقض هذا؟ وي ما خاصناش ندخلوا الاي دي واحد. دونك حنا كنقولوا ليه انكريمونتي ليا لاي دي ديالي، وكنجي وسط لانسيرسيون كنقول ليه دخل لي واحد. دونك بحال قلتي كنعطي شي حاجه اللي متناقضه. متفق معايا ياك؟ دونك وي شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحيدو واحد ونحيدو الاي دي. مارش. دابا واش غدوز؟ دابا واش غدوز ديما؟ وي غادي دوز، ولكن بلا ما نديرو ديك في لو سكس، بلا ما نعطيو لي ديفولت. لا ولكن نفترض حمزه كان في مينا، اون سون فوت في السميه، فهمتي؟ وي دونك سا فا باسي، ماشي بالضروره ماسكولين، ماشي بالضروره. وي فهمتي؟ سا فا باسي. دونك ماتنون قالوا لي ان لين il est affecté avec succès. Donc l'insertion a été bien passée. Alors, d'abord, l'insertion a été bien passée. Alors, on trouve d'autres exemples. Par exemple, qui a de la méthode d'insertion, mais le qui a plusieurs méthodes. Qui a des sites qui ont des données من عندك. مثلا كنتي باغي لي جو دو دوني كتاخذو من شي سيت. هذوك اللي كتسموا جينيريت داتابيز، لا كنتو كتعرفهم. المهم كاينين دي سيت ويب كيعطوك لي دوني لي جو دو دوني بحال هادو بلا ما تبقى تدخلهم نتا، كيعطيهم لك ولكن غير بوغ لو تيست، غير باش تيستي الداتابيز ديالك ولي روكيت ديالك. الوغ الا جينا هنايا ومشينا شفنا لي دوني اللي فيها غنلقاو هذا اللي انسيرينا. وزيد داكوغ؟ الوغ نفترض جيت وراكش اونطري هنايا. بون جي الا وراكش اونطري هنايا واش دازت؟ l'insertion. Même si j'ai rien entré. Alors, on ajoute alter table. Add colonne. نزيد واحد لا كولون. شنو نسميوه alors alter table نسميوه par exemple adresse. alter table alter colon pas c'est pas add varchar ميكسين صافي. سي بون. دابا الا تيستيت هادي شنو درت هنايا؟ j'ai ajouté une colonne adresse la table TS1. متفقين ياك؟ ça marche. الا مشيت درت ajouter un champ ajouter une colonne. دابا انا كرييت لو شيما ديالي بغيت اجوتي واحد لا كولون. علاش اجوتيتها؟ انا نشرح لكم علاش اجوتيتها. انا بغيت ندخل دي فالور هنايا نول، يعني ما ندخلهمش، وبغيت الا ما جيتش ندخل كلشي كيعمر اوتوماتيك. هذا كيعمر اوتوماتيك الا ما دخلتوش.
هذا كيعمر اوتوماتيك الا ما دخلتوش، هذا كيعمر اوتوماتيك، هذا كيعمر اوتوماتيك. دونك اوبليجي خصني شي واحد اللي كنعمرو مانيوال باش هو بسبابو ندخل هادو اوتوماتيك، فهمتي، يدخلوا لي باغ ديفو. دونك ماتنون انا مشيت اجوتيت اون كولون بلا فونكسيون التر تيبل، ان شيما ديجا اكزيست. الوغ دابا الا عندكم دي كيسيون سولوني. الوغ ماتنون نمشيو نشوفو نديرو سيليكت، نمشيو نشوفو لا طابل ديالنا شنو فيها. الوغ الا درت سيليكت شنو غيخرج ليا هنايا؟ شنو غيخرج ليا الا اكزيكوتيت لا روكيت سيليكت؟ شنو غيخرج ليا؟ فازي شنو يخرج ليا؟ يلا ربيع شنو لا يخرج طاب ليا؟ ديالك كامله تاع اس ان. عطيني لي كولون اللي فيها. غادي نديو لو نون برينون لو سيكس، غادي تزاد لينا حتى داك اللي اجوتينا لادريس. فوالا لادريس ولي فالور ديالها خداتهم ليا نول نول. الوغ نول. قبيله مني قلت لك واش غتاجوتا هنايا تي تغابيل، قلت لك واش وي غتاجوتا. دونك هنا طلعت لينا هنايا هادي ماشي نول، راه جي انسيري ان شون فيد، سي با نول. في اتونسيون في اتونسيون، هنايا جي انسيري دو فيد ماشي نول. كاين فرق ما بين نول و فيد. Ça marche. Faites attention. وي Nul ملي كتكون فيد راه كتبان لك خاوي ما فيها لا نول لا والو، ملي كتكون نول راه كتكون فيها الفالور نول. Alors imagine. Alors je fais maintenant une autre insertion. وعطيني لو جو دو دوني. عطيني لو جو دو دوني ديال هادي. مثلا je fais par exemple كازا. يلا قول لي هادي اش تعطيني. انا انسيريتها هي دازت لا وي روكيت هادي. شنو غتعطيني؟ شنو تعطيني في لا في هذا اللي انسيريت؟ tout le monde peut في participer. Oui, dis-moi رابع. لا كولون ديال ادريس تزاد تحت حدا كازابلانكا. و لي زوتر لي زوتر نول. لي زوطخ غيكونوا نول. عطيني الاي دي شحال غيكون فيه. الاي دي ياك ها انكريمونتا شحال غيكون فيه؟ جو. كنا انسيرينا جوج دو ليني. وي ها انت كنا انسيرينا بوغ تو تغابي، كنا انسيرينا هذا وهذا، هذا وهذا. عطيني الاي دي دابا شحال غيكون فيه؟ 3. لو نو لو نو يكون حمزه. مي شوف غابيل توا بيان انسيريت هادي انا. غادي يكون نول زعما. ولو برينو كل ما يكون لو نول برينو غير كازابلانكا. وي كلهم غيكونوا نول. الوغ اسكو vous êtes d'accord tout le monde؟ من غير ادريس تكون كازابلانكا. Est-ce que vous êtes d'accord tout le monde؟ Est-ce que vous êtes d'accord؟ Est-ce que vous êtes d'accord؟ Est-ce que vous êtes d'accord Noor, Nargis, Idriss. Est-ce que vous êtes d'accord? Alors, pour moi, je suis pas d'accord. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que vous êtes d'accord? Bon, si vous avez doute de ça, alors moi, je suis pas d'accord car هنايا إلا مشيتي للسكس عطيتو ديفولت ام. يعني باغ ديفو الا ما انسيريتش لو سكس دخل لي ام. انت قلتي لي غيكون ياخذ كلشي نول، سكي فوز. الوغ جو في اون requête غياخد ليا في السكس ام، في الاي دي 3، وفي لادريس غياخد ليا كازابلانكا. روغارد نول نول. باغ كونطخ لو سكس عطا ليا ام حيت باغ ديفو قلت لي ام. هنايا ديفولت قلت لي باغ ديفو نول. هنايا عطيتو نول بلا ما ندير لي ديفولت حيت نول والديفولت راه سي باغاي. غير الديفولت كنديفيني لا فالور، هنايا ديفينيتها كوم نول وهنا ديفينيتها كوم ان ام. يعني باغ ديفو الا ما دخلتش دخل ليا لا فالور اللي عطيتو في ديفولت. دونك هنا عطيتو نول هنا عطيتو ام. دونك ودخلت كازابلانكا. اسكو سي كلير؟ اسكو سي كلير؟ وي
الوغ وي يلا تو الموند بارتيسيب اللي جاوبني على هذا غنعرفو فاهم الكور ديالو مزيان. الوغ درت ديليت ياك وعطيت سميت لاطابل سيبريميت غدوز هاد لا روكيت. اش غدير لي هاد لا روكيت؟ اش كدير لي هاد لا روكيت؟ اش كدير لي هاد لا روكيت هادي؟ يلا تو الموند بارتيسيب متخونوش بوحدي باش بور غاني دو طون نعطيكم بلوس دو بلوس. يلا يلا ربيع شنو غدير لي هاد لا روكيت ديال لي تيست؟ واش غادي تمسح لنا الطابلو حيت ما عرفتش انا كنخدم بماي اس كيو سي باغي كنديرو بحال دروب ماي اس كيو بحال اس كيو سيرفر. دروب لا لا بور كون سو مي داكور. اجي وي دابا نسولكم غير ان كيسيون. اش كامل اللي كتبقى في سونتر وبلي دوطخ كيقراو ماي اس كيو؟ شكون اللي كيقرا زعما اس كيو سيرفر؟ Alors, pardon, je pense qu'il y a une rupture de connexion. De ma part ou bien de ta part? واش كتسمعوني؟ وي الو الو كتسمعوني؟ Je pense qu'il y a un وي problème. Alors, si c'est oui, alors si c'est oui, هاد ديليت كاينين trois choses. كاينين كاينه create، كاينه delete، كاينه alter. هاد les trois choses pour des objets كنديرهم pour des objets. Pour créer un objet كنديرو create. Pour supprimer un objet كنديرو delete. Un objet كنقول objet كندوي على table، كندوي على database، كندوي على view، كندوي على constraint، كندوي على index، كندوي على pas mal de choses. فهمتي كنستعمل ليهم هادو. مي ملي كندوي على données كندوي على insert بلاصه create. يعني هذا نقدروا نقولوها في ال LDD. الناس اللي ما كيعرفوش ال LDD وبيان ديجا عارفينه كنقولوا ال LDD. وفي ال LCD يعني في ال LMD باردون، في ال LMD كنديروا insert update، نديروا update. attends je m'excuse. alors كنديروا insert update و delete. باردون هنا ماشي delete باردون سي drop. صافي. LDD c'est quoi? LDD c'est un langage de définition de données. الا ما فهمتوش شي حاجه سولوني، انا بالنسبه لي هادشي راه فاهمو. دونك انا جو بو باسي رابيدمون، مي نتوما ما كنتوش فاهمينو قولوها لي. alors là c'est un langage de manipulation de données. est-ce que c'est clair? est-ce que c'est clair pour tout le monde? pour le langage de définition كنديفينيو لي زوبجي. بحال اش هاد لي زوبجي غتقول لي؟ غنقول لك بحال داتابيز، بحال لي طابل، بحال لي فيو، بحال لي زاندكس، بحال لي بروسيدور، بحال لي فونكسيون، بحال لي تريغر. فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ هادو سو سون دي زوبجي. باغ كونطخ ملي كنقول لك مانيبيلاسيون سيتادير تمانيبيليا فشي حاجه في لا طابل ou bien quelque part بحال l'insertion la mise à jour la suppression etc. alors donc je vais envoyer ça sur chat حيت غنحيدو من هذا. اللي بغى ينوطيه. donc delete test غتسيبريمي ليا toutes les enregistrements. ça marche. est-ce que ça marche؟ عافاكم انتراجيو معايا باش نحس براسي كندوي مع دي بيرسون. حيت بامكاني ندير لا سيونس ونسجلها ونلوحها في يوتيوب، مي ما بغيتش هكا، بغيت ان انتراكسيون باش كلشي يبارتيسيب وكلشي يفهم. اسكو سي كلير؟ ابراهيم، نور، اسكو سي كلير؟ نرجس، اسكو سي كلير؟ Oui, ça marche. الوغ بليز عافاك بقاو معايا اون زعما انتراجيو معايا اون طون ريال. الوغ الا سيبريمي شنو قلنا؟ غادي تمشيو ليا جو سيبريم
les données et non plus le schéma relationnel ou bien le schéma de la table. كنسيبريمي غير les données يعني كنخوي هادو اللي مسيليكسيونيهم انايا هادو هما اللي كنخويو هما اللي كنخوي. باغ كونطخ لي زوطخ هاد لي كولون هادو ما كيتخواوش. سا مارش. الوغ دابا الا درتها جيكزيكيت ها هي واش قالوا لي 3 لين افيكتي. مشيت درت السيليكت ديالي ما لقى والو. سا مارش. دونك اشنو درت جي سوبريمي ماشي j'ai supprimé les jeux de données يعني les enregistrements et non pas la définition de la table. Alors si par exemple دابا بغيت نانسيري هادي يلا انا غنانسيريها ça marche انا نانسيريها مي لا انسيريتها غتقولي لي انا انسيري هادي باردون انا انسيري لا دوزيام دي موا منين انسيريها تو الموند بغيتو يجاوبني على هادي شنو غيعطيني في الاي دي شنو غيعطيني في لو نو شنو غيعطيني في البرينو شنو غيعطيني في السكس شنو غيعطيني في ادريس صافي ها هي انسيريتها يلا قولوا لي شنو غيعطيني في الاي دي لو نو برينو سكس ادريس في الاي دي غادي يكون 1 والاخرين كاملين غادي يكونوا ها نول صافي لادريس مي غادي تكون كازابلانكا. دونك تا السكس غيكون نول. التي نشوف لو سيكس شنو كان شاغ جو بونس غيكون نول. الوغ جي الوغ قلتي لي نول وفي الاخر غيكون كازابلانكا. Très bien, j'ai vu. Alors, M, oui, oui, Ibrahim. Voilà, oui, نور. نور عندها صحيحة. نور قالت لك غيكون 4. باغ كونطخ هذا إبراهيم قال لك هنايا في بلاصة نول M. سي سا. اكتيفي ميكرو دوي معنا ميم سي. الوغ اتوندي عافاكم علاش ام انا راه ما كنتش معكم قبيله فاش كنتو كتقادوا لا طابلي علاش ام باش نفهم. الوغ اون ا ديفولت يعني باغ ديفو ملي كنا كنديفينيو لا داكوغ طابل داكوغ عندنا واحد ديفولت. ديك ديفولت داكوغ سا مارش سي كلير ماتنون. صافي سا مارش. دونك انتي اللي قلتي هادي ياك دونك ردوها ام حيت فهمتي علاش ام وبيان تبقى نول. صافي فهمت. الوغ لا كيسيون الصحيحه في هادو كاملين هي هادي علاش حيت ديليت علاش عندنا واحد الاوتو انكريمنت اللي هو ايدونتيتي اوتو انكريمنت بمايسكيول ايدونتيتي بالاس كيو ال سيرفر. الوغ انا ملي كنجي نانسيري هذا في لا طابل ديالي ملي كندير ديليت ما كتسيبريميش ليا واحد لاسباس الوي ما كتسيبريميش كتخلي ليا في اخر انغيسترومون بقات فيه كتخلي يعني داك الايدونتيتي ديما كيبقى مستوكي الفاريابل ديالو كتبقى مستوكيه ما كتمسحش. ديليت ما كيمسحهاش. الوغ الا مشينا درنا السيليكت غنلقاو بدا من 4. سي كلير ملي كنديرو ديليت ما كيسيبريميش ليا توت يعني داكشي في الانفراستركتور داكشي ديال هذوك لي فاريابل وداكشي باش مصاوبه لا روكيت ديليت ما كيسيبريميهمش كيحيد لك هو لي دوني صافي وكيكمل لك فين وحل. مثلا الا وحل في 4 وسيبريميت دابا عاودت انسيريت جو في ان اكزومبل دابا حنا في 4 وسيبريميت عاودت انسيريت غنلقى راسي في الاي دي ديالي ايكالا 5 حيت هو علاش عطي اوتو انكريمنت كيبقى هو حل في ديك اخر مره فين وقع فين نحبس وعاد كيبقى يزيد عليه. الوغ اون سيبوز كو ندير دابا ترونكيت واش كتعرفوا ترونكيت شنو كدير؟ الوغ واش عارفين ترونكيت اش كدير؟ جو بونس كتينيسياليزي لا طابل لا كتسيبريمي اي كتينيسياليزي يعني كتردها بحال يلاه تكريات. الوغ الا درتها ومشيت اكزيكوتيت هاد لا روكيت ومشيت عاود افيشيت شنو غتعطيني بحال يلاه بدات من 1 كتمسح لك كلشي يعني كتغينيسياليزا ازيرو. سي كلير دابا فهمتوا لا ديفيرونس اونتر ديليت و ترونكيت. سي كلير. ديليت كتسيبريمي لك لي جو دو دوني ما كتغينيسياليزيش لك لا طابل. باغ كونطخ ترونكيت كتسيبريمي لك لي دوني اي il réinitialise la table.
C'est clair. Donc, pour l'instant, on n'a pas répondu. يلا شفنا باقي ما جاوبناش على la question. يلا شفنا comment dirais-je, les deux contraintes nul ou default. شفنا la création d'une base de données avec la création simple, avec la création en définissant les paramètres. Et maintenant, on a vu aussi la différence entre delete et truncate. هادشي راه تخدموا في اي système de gestion de base de données. Ça marche. Alors, دابا نكملوا هذاك الشيء اللي بديناه. الوغ شنو درنا هنايا؟ قلنا هذه كتسمى سي اون كونسترانت كولون. علاش؟ حيت مكتوبه او نيفو دو لا كولون. باغ كونطخ البريميري كي في هذا لو كا سي اون كونسترانت شنو هي؟ تيبل. علاش كتسمى كونسترانت تيبل؟ حيت جيت الاخر وكتبتها في لا طابل. سا مارش؟ اسكو سي كلير؟ سي كلير. ملي كنديرو كونسترانت او نيفو ديال لا كولون يعني كنكتبوها حدا هذا، حيت في ليكزامان انا جو سيبل الناس اللي عندهم اكزامان في تي دي اي. واش الا كنتو كاملين تي دي اي دونك حيت انا جو بارتيسيب في لا كرياسيون دي زيكزام. الوغ نقول لكم غابيدمون كومون سا سفي. يقدر يقول لك مثلا انت ما غتعرفهاش مثلا في لا تيوري، غيقول لك مثلا ajouter une constrainte colonne. C'est-à-dire constrainte colonne يعني ما غتكتب السيان وغتكتب لو تيب ديالو، غتزيد لا كونسترانت حداه. ومني غتكتب مني يقول لك كونسترانت تيبل يعني تخليتها الاخر وتزيد كونسترانت تيبل. بوغ انفورماسيون يعني نقول لكم واحد لانفورماسيون اللي تري امبورطونت التي alors très importante, c'est que la contrainte default ou nulle ما كيديكلاراش au niveau de la table. C'est-à-dire ما كنجيش حتى الاخر وكندير نيل ولا ديفولت، كنديرهمش. نيل و ديفولت كيداروا في كونسترانت كولون. يعني هذه سي اون انفورماسيون كتبها لكم هنايا باش من ثاني بارطاجي معكم سو فيشي. كونسترانت ديفولت et nul ne s'écrivent pas au niveau de la table. Au niveau de la table. Ce sont des contraintes colonnes. يلا شي واحد يعطيني ان تي ريكاب على هذا الشيء ديال الكونسترانت كولون كونسترانت تيبل، واللي ما فهمش يقول لي ما فهمتش نعاودها لي با دو سوسي. ها هيا نيزيتي با. يلا جو vous attends. Alors, je vous attends. Je vous attends. شكون فهم كونسترانت كولون؟ شكون فهم كونسترانت كولون pour que je puisse avancer حيت معطل. شكون فهم كونسترانت كولون؟ كونسترانت كولون هما لي كونترانت اللي كنقدروا نديفينيوهم سور هذيك لا كولون ال ميم، بحال primary key foreign key ولا not null ولا null. Ouais, زيدي combien on a de contraintes? les contraintes colonne ou contraintes table. فوالا كاين كونترانت كولون كونترانت تيبل، ولكن عطيني لي كونترانت اللي كتعرفي. قلتي لي بريميري كي نول ديفولت زيدي. شحال عندنا بعدا؟ شحال عندنا بعداك؟ انت كاينه بريميري كي والنول والديفولت والتشيك واليونيك والفورين كي. صافي صافي. انا نشوفهم دابا توت نشوفوا لا ديفيرونس اونتر كل وحده بديالها. دونك هادي ملي كنجي حتى الاخر وكنكتبها كنسميها كونترانت تيبل، ملي كنكتبها او نيفو ديال لا كولون كنسميها كونترانت كولون. Ça marche? Alors, je passe rapidement à la deuxième. C'est une table qui s'appelle entraîneur. Donc, la table entraîneur, on a le signe, on a le numéro de licence, type licence. Donc, combien on a de contraintes colonnes هنايا؟ عندنا deux contraintes. اللي هما عندنا سي ان not nul ou numéro licence not nul. Alors, ce sont des contraintes colonnes. Ça marche. Par contre, on a une seule contrainte table qui s'appelle primary key. Est-ce que c'est clair? Oui, ça marche. Alors, هنا عندنا une table qui s'appelle équipe. عنده l'ID équipe, CN, l'acronyme ديال l'équipe
والنون كومبلي ديال ليكيب واني دو كرياسيون وواحد بريميري كي. Ça marche. D'abord, vous avez distingué entre constraint colonne et constraint table. Oui. Alors, d'abord, dans la table joueur, on a la table joueur un CN ID équipe numéro de FIFA ou un primary key pour le CN. Match, d'abord, on a un match. D'abord, un seul match qui a deux équipes. Et là, on a créé deux tables des équipes. On a respecté l'architecture ou bien les formes de normalisation de l'algèbre relationnelle. ما بقيناش كنحترموهم الا كنا غنديروا دو طابل. علاش؟ غتولي عندنا لا رودوندونس دي دوني. كاع لي دوني اللي غيكون عندنا في طابل دوميسيل هما لي دوني بنفسهم غيكونوا في طابل اكستيريور. دونك هنا ما نقدرش نكريي دو طابل باش ندير هذا الماتش، حيت قلنا ماتش كيلعبوا فيه دو زيكيب، ايكيب مدخله وايكيب خارجه. ايكيب لعبه في لا فيل ديالها وايكيب خارجه عند الاخرى في لا فيل ماشي ديالها. Ça marche. Donc, il est donné équipe domicile, équipe extérieure. On ne va pas respecter la norme de l'algèbre relationnelle. Donc, ce qu'il fait, il faut penser aux deux clés étrangères. l'ID équipe extérieure qui est l'équipe ou l'ID équipe domicile qui est l'équipe. Il a مشيتو لهنايا. فين ها هو. شوفوا هنايا شنو عندنا un match connecté deux fois مع la table équipe. qui ياخذ منا ID équipe extérieure ou qui ياخذ منا en même temps ID équipe domicile. Par contre, chaque équipe a le score ديالها. Ça fait, c'est clair. Alors, très bien. Maintenant, je passe rapidement à la table suivante. Il y a la table personne. Pourquoi on a pensé à créer une table personne? On a pensé à l'héritage. Je pense que tout le monde qui a l'héritage. Oui. Alors, l'héritage, ملي كيكون عندي deux champs ou bien n'importe les champs معاودين هنا في plusieurs tables كنجي كنكري une table mère وهذيك la table mère كتديستريبيي les valeurs ديالها les tables filles صافي. ولكن à travers un key au lieu باش نريبيتي nom prénom هنايا و nom prénom هنايا و nom prénom هنايا شديتهم كاملين جمعتهم في une seule table ومنين نبغي شي nom نعيط ليها بالسيان صافي. Alors, très bien. Donc, on n'a que la dernière table, c'est la table sportive. Il y a une nationalité ou une seule contrainte table une seule contrainte colonne. Ça fait, c'est clair. Il y a la question Loula. Ça fait. Il y a la question Loula, il y a donner le code SQL de modèle relationnel. Maintenant, دوزو لهادي. Alors, شنو قال لنا هنايا؟ قال لك les clés primaires pour chaque table. On suppose que j'ai créé la table sans clé primaire. Pour créer une clé primaire pour une table qui existe déjà dans ma database, alors, on va la méthode suivante, alter table. Par exemple, on va le sportif. On applique pour tout le reste. Alors, on va alter table sportif, par exemple. On va add constraints. ملي كندير اد كونسترانت كتقول لي وي عجبتي لي هاد كونسترانت كنقول لك دابا مثلا ما كيتزاد عندنا شي مولود راه كنعطيوه سميه. دونك هنايا في لوكا ملي ناجوتي واحد كونسترانت راه كنعطيها سميه حتى هي. دونك نسميو واحد البيكا شي سميه اخرى سبورتيف باغ اكزومبل. بيكا كتعني بريميري كي باش كتعرفها نتايا، مي هاد السميه تقدر ديرها كما بغيتي. سا مارش. الوغ كتقول لي وي جي انا سميتها ايه شنو هي هادي؟ هذه هي بريميري كي. كتقول لي مثلا واش دري ولا دريه، فهمتيني؟ كتقول لي بريميري كي وي دو كوا، واش بغيتي السيان بوحدو، لا ناسيوناليتي حتى هي، اون بيت انفورماسيون الوغ غنقولها لكم دابا. الوغ جو بو كريي دو بريميري كي pour deux colonnes. C'est clair? Est-ce que c'est clair? Est-ce que c'est possible ou bien c'est clair ou bien déjà شفتوها؟ انا ما كنشوفش الشات، الا كنتو كتكتبوا في الشات انا ما كنشوفوش. اسكو سي كلير؟ اسكو سي كلير؟ سي سي كلير ماشي كلير. الوغ الا كانت عندنا اون تابل كي كونتيان مثلا بغينا فيها دو كلي بريمير اون بو لا كريي بهاد لا ميثود. نقدروا غادي يكون ان كلي بريمير واحد هذاك اللي كي كومبلكس فيه دوز اتريبي ماشي voilà un seul clé primaire composé. Oui, c'est ça.
غير بور اون نوتاسيون بور نوت نول هنايا شحال شفتوها من مره نول شحال كاينه من مره كندوي على النول ما كندويش على كونسترانت كولون او بيان تيبل نول شحال شفتوها من مره 3 fois. 3 fois par contre primary key في لا ديفينيسيون ديال لا طابل كتاباري اون سول فوا الا درتي primary key هنايا جو في جو الا درتيها باغ اكزومبل هنا وعاودتي هبطتي ودرتيها هنا راه ايرور primary key كتكون اون سول فوا في لا طابل صافي اون سول فوا مره واحده ماشي بحال نيل و لي زوتر كونسترانت اون سول فوا صافي Oui. الوغ اوتر شوز الا كنت ديجا مديفينيها مثلا في لا طابل سبورتيف وجدت هادي واكزيكوتيتها غطلع ليا ايرور حيت علاش قلنا البريمير كي خاصها تكون اون سول فوا الا كانت ديجا كاينه صافي ما عندي لاش نيكزيكوتيها ما غاداش تخدم ليا خاصني نسيبريمي البريميري كي او بيان الكونسترانت او ناجوتيها بور سيبريمي ان كونسترانت اش كنديرو يلا يلا بور سيبريمي ان كونسترانت دابا حنايا اجوتينا ان كونسترانت ياك هادي شنو سمينا اجوتي ان كونسترانت ياك دابا سيبريمي ان كونسترانت شنو ندير alors pour supprimer une contrainte c'est simple alter كتعمل table drop. bien sûr علاش drop وماشي delete علاش drop وماشي delete وكنعطيها السميه ديالها علاش drop حيت سي ان اوبجي اش قلت لكم اللي كنستعملوهم بدروب هما هادو database table view index constraint schéma شنو آخر procédure fonction trigger زيد الا نسيت شي حاجه فكروني view index constraint هادشي اللي قدرني الله عليه عقلتو راه قلتو لكم سي كلير دونك هادو هما نقدروا نديرهم بالدروب ونديرهم بالكرييت ونديرهم بالالتر صافي صافي اسكو سي صافي سي بون الوغ donc pour ajouter les primériques كنديروا هذه هي لا ميثود ça marche pour supprimer une constrainte ها هي لا ميثود صافي يلا دابا ندوز عند نشوفوا لا كيسيون ou bien clé étrangère pour faire le lien ديال c'est quoi دابا قال لك clé étrangère c'est quoi هو واحد لا كلي بريمير في واحد لوطخ طابل وكنريفيرونسيو بها هذيك لا طابل في لا طابل ديالنا. Ah, tu as fait une définition. Donc, clé étrangère. Alors, notez bien les clés primaires pour chaque table. Alors, une clé primaire, une clé primaire apparaît une seule fois dans la table. Parfait. Ajouter de fiche lire. نسميه FM 19 20. Alors, est-ce que c'est clair قلنا الكليب بريماري الا كانت ديجا كاينه في لاطابل ما نقدرش نكريا دو فوا كريا ان سول فوا صافي alors دابا الكلي étrangère alors clé étrangère pour créer une clé étrangère كنديروا la méthode suivante alter table par exemple انا نخدم غير على sportif mais vous pouvez créer n'importe quel نوريكم غير la méthode صافي غير la méthode mais ماشي غنexécuter ماشي خدامه غير la méthode pour savoir comment créer une clé étrangère alors alter table sportif اش كنديروا add constraint وكنسميوها باغ اكزومبل اف كا علاش اف كا فورين كي السميات شويه يكونوا عندهم دلاله
PK primary key, FK foreign key. Ça marche. C'est FK par exemple sportif. اش كنقولها انت سميتيها وي كتقول لي ريفيرنسز باردون لا باردون فورين كي باردون فورين كي اون اوفر لي بارونتيز كنعطيوها شنو بغينا اللي غنديروا لها فورين كي هي السي ان صافي انت كتقول لي اي درتي لي السي ان مع من غتكونيكتيه الوغ هنا فين كتجي كدير ريفيرنسز كتعزل لا طابل باغ اكزومبل بيرسون ça marche وتا هي كتاخد السي ان ديالها ou bien n'importe quel primary key هنا هنا كيكون لي étrangère هنا كيكون لك لي primaire ديال هاد لاطاب est-ce que c'est clair Oui, ça marche. ça marche alors pour ces pour d'abord il بغينا نديرو modification d'une contrainte بغينا modification d'une contrainte شنو كنديرو يلا tout le monde اللي جاوبني عليها نعرفو كاين sans voir Google sans rien participer وصافي يلا شكون اللي يقول لي modification d'une contrainte كنستعملو modify. لا نشوف alter oui alter quoi alors ماشي alter وصافي ماشي alter هي كاينه alter ولكن كيعطيني لا روكيت كامله دابا قلت هي alter فهمتي بحال ما فهمتي réponse incomplète يلا vous êtes chanceuse ou bien chanceux alter table زيد يلا tout le monde alter colon non خطأ alors je passe rapidement نقول لكم pour modification une constraint في SQL server كنديرو اسمع كنديرو سيبريسيون كنسيبريميوها نركريوها صافي pour la suppression كنديرو هادي و pour la création كنديرو هادي دونك بحال كتيكزيكوتي هاد الجوج دقه واحده est-ce que c'est clair Oui, c'est clair. صافي واش صافي Oui, ça fait pour moi. الوغ نفترض دابا عندي واحد لا كونسترينت activation et désactivation d'une constrainte. Alors, pour activer, c'est-à-dire activer ou désactiver, نعطي comme par exemple مثلا واحد لا constrainte بغيت نخدم بها غير في واحد l'événement précis وبغيت نديزاكتيفيها après des jours ونبقى نخدم بها مثلا غير لو 15 de chaque mois كل 15 في كل شهر ندير شي بروموسيون في السيت ديالي وبغيت نخدم بشي كونسترانت اللي كدير ليا بروموسيون متفقين معايا ولا لا شي كونسترانت تشيك ولا شي لعيبه كدير ليا بروموسيون الوغ الا بغيت ناكتيفيها ونديزاكتيفيها كندير الوغ لا ميثود سي سامبل كنديرو التر تيبل كنمشيو سميت لا طابل الوغ هنايا غندير لكم اكتيفي الوغ بوغ اكتيفي اش كنديرو تشيك كونسترانت وكنعطيوها السميه ديال الكونسترانت يعني بحال باغ اكزومبل هذا ça marche est-ce que c'est clair alors pour la désactiver اش كنديرو pour la désactiver نديرو no check اوكي علاش طالع ليا ايرور هنا حيت مابقاش تشيك الا درت هادي راه ما بقاش ايرور صافي يلا اللي عنده دي كيسيون سولني سي بون اسكو سي بون نرجس ابراهيم نور اسكو سي بون الوغ تري بيان هادشي اللي بغيت شكون سي بون صافي دابا شفنا اكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال كولون
ديري الثلج ديري الثلج ديري لي الثلج دابا. Alors, c'est clair. Ah, est-ce que c'est clair? Je m'excuse. Est-ce que c'est clair? Oui, oui, c'est clair. Alors, شنو دابا la question ou bien la question la valeur. Ah, يلا شكون اللي جاوبني على هذا؟ La valeur de type licence ne peut prendre que l'une des valeurs suivantes A, B, C ou D. يلا يعني type de licence. Alors, غنمشيو فين كاين type de licence, pardon. فين كاين type de licence. Type de licence. فين كاين type de licence. Type de licence كاينه في entraîneur. باش نعرفوا راسنا شنو غنموديفيو. Alors, d'abord, pour ajouter هنايا اش من constraint غنستعملو. Quelle constrainte? La constrainte check. Ça fait check permet de vérifier une condition. يعني كنعطيه واحد لا كونديسيون كنقول لي فيريفيها ليا. الا كانت لا كونديسيون غدوز لانسيرسيون، ما كانش لا كونديسيون ما غدوش لانسيرسيون. Est-ce que c'est clair? Est-ce que c'est clair? Oui. Donc alter table عندنا entraîneur ياك. add constraint كنعطيوها سميه مثلا سيكا ونسميوها تيب ليسونس. هادشي اللي قالوا لينا ياك. الوغ مال هاد تيب ليسونس تشيك ياك. تيب تيب ليسونس مالو ان ا بي سي دي. اسكو سي كلير؟ يلا واحد 2 مينوت غنجي عندكم. اللي عنده شي كيسيون يفكر فيها وانا نجاوب. 2 مينوت. Est-ce que c'est bon? Allô? Est-ce que c'est check? J'ai pas compris. Ah, check, la réponse. Est-ce que c'est bon? Brahim, Nour, Nargis. Est-ce que c'est bon? Alors, bon, هذه هي لا ميثود تشيك كتفيريفي لينا لا كونديسيون. الا كنت غندخل تيب دو ليسونس ايكال او ما غتدخلش ليا. الا كنت غندخل تيب دو ليسونس ايكال ار ما غتدخلش ليا. الا كنت غندخل تيب دو ليسونس ايكال بي غتدخل ليا. الا كانت سي غتدخل ليا. الا كانت دي غتدخل ليا. الا كانت بي و سي ما غتدخلش ليا حيت خاصو سوا ا سوا بي سوا سي سوا دي. جيسبر كو سي كلير. ندوز لا. الوغ هنا قال لك نون نوليتي. الوغ نون نوليتي شنو كيقصد بها؟
شنو كيقصد بالنون نوليتي هنايا؟ يلا je veux. الكونفيرسيون ما تكونش نول. Alors, non-nullité pour les colonnes nom et prénom, table arbitre et sportif. يلا قولوا لي شنو غندير في هذا لوكا هذا. يلا j'attends votre retour. دابا حنا ما نقدروش نموديفيو لي طابل باش نزيدو لا كونترانت د كولون. الوغ نقدروا نسوبريميو لا كولون كامله ونعاودو نغوكريوها ونحددو فيها لا كونترانت نوت نول. ها ولا كانت لا كولون ديالنا il contient des valeurs les valeurs مشاو لينا راه كتخرجي على الشركه اللي درتي هادي. Donc il faut penser. Alors pour la faire c'est très simple. Pour la faire c'est très simple. Alors نكتبوا la question d'abord. Alors pour la faire c'est très simple. Je sais très bien que ما كايناش constraint ديال non nullité donc حنا نديروه. Alors alter table كنعطيو ولا سميت par exemple personne. Ça marche. Personne. ياك. Alors pour باش كندير la non nullité كندير alter colonne. ياك. وكنحط لو ميم تيب او كنعطي السميه ديال لا كولون مثلا نو كنعطيها لو ميم تيب باغ اكزومبل ناخدو لو ميم فين هو بيرسون فوالا ميم سي انا دايرو هنا انا نوريكم غير لا ميثود باش تاجوتيوه او كون ما كنتوش دايرين. الوغ نو اسكو سا مارش كندير التر تيبل سميت البيرسون التر كولون كنعطيوه السميه ديال لا كولون اللي بغيتو هنايا نزيد نوت نيل صافي. قال لي بغاها نيل سي سامبل غنخليها نفسها حيد النوت. اش قلنا النوت كتنفي كانت فغي كتولي فو كانت فو كتولي فغي سا مارش. هادي النوت اش كدير سي كلير. هادي نون نوليتي هادي نون نول هادي نول. اسكو سي كلير اسكو سي كلير صافي. Alors ندوزو la question suivante. Ajouter une contrainte sur les colonnes score domicile et score extérieur pour empêcher l'insertion des valeurs négatives pour la table match. دابا عندنا في لا تابل ماتش شنو عندنا دو سكور. عندنا السكور ديال الماتش السكور ديال ايكيب اكستيريور مع السكور ديال ايكيب دوميسيل. اسكو سي كلير؟ الوغ بور امبيشي لا سكور دابا هنا اش من كونسترانت غنستعمل؟ تري بيان غندير لا تشيك شنو خص يكون؟ خاص يكون سكور سوبيريور ا 0. كي غنديروا ليها يلا قولي لي alter قلنا توجور alter table match add constraint ونسميوها سي كا سكور ياك تشيك زيدي ناقص الاسمية تاع لا كولون. المهم باش هي ها هو يكون كبر من 0 ونقدر ندير and ça marche. je peux créer بجوج في une seule constraint. est-ce que c'est clair؟ وي سي كلير. كبر من 0 بون بجوج il participe ou bien il مشاركين في une seule constraint. il partage une seule contrainte. c'est clair. donc احنا جاوبنا على la deuxième question. donc la troisième question. alors اش قال لك؟
يعني la troisième question اش قال لك listez les joueurs nom et prénom des joueurs appartenant à l'équipe de Kawkab de Marrakech et de Karaja Casablanca. Alors إلا جينا هنايا وشفنا شنو غنلقاو اش قال لك ليستي لي جوور بغا لو نون برينون دونك سيليكت ديالي شنو عندي لو نون اي لو برينون اسكو داكور اسكو vous êtes d'accord Oui. دونك في السيليكت ديالي عندي لو نون برينون دونك خصني نجيب ليه واحد جوج حوايج ديجا في لو نون اي برينون ديجا حددهم ليا هو عاد خصني نشوف ديال من ديال ليكيب كوكب دو مراكش دابا انا من هنا لهنا ياك دونك سوا ندوز من بيرسون جوور ايكيب سوا من بيرسون سبورتيف جوور ايكيب علاش نقدر ندوز من هنا لهنا حيت هذا عندو السيان وهذا عندو السيان ميم سي مبارطاجي لا طاب سبورتيف نقدر ندوز من السيان للسيان اسكو فوز داكور دابا كتشوفوا لي الغولاسيون اش كتقول بيرسون سبورتيف الجوار من الجوار l'équipe. Est-ce que vous êtes d'accord? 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 Oui. Alors, je m'excuse pour le bruit. Alors, from شنو؟ Alors, قلنا from نقدروا ندوزو من بيرسون سبورتيف جوور ايكيب و en même temps نقدروا ندوزو من بيرسون جوور ايكيب نديروهم بجوج حنايا. Alors, قلنا personne, tout le monde sait comment faire des jointures, ياك؟ ياك؟ Tout le monde sait comment faire des jointures. Tout le monde sait comment faire des jointures. Oui. علاش غندير هنايا ايكيب غندير joueur point id équipe انا نشرح لكم دابا tout de suite équipe point id équipe and وندير équipe point non complet égale Raja de Casablanca او علاش درت او حيت ان جوار ما يقدرش يلعب في دو زيكيب في نفس الوقت الا درت اند اش كنقول ليه ان الجوار يلعب ليا في الرجاء وفي نفس الوقت يلعب في كوكب سكي اي لوجيك ça marche donc خاصني ضروري ندير اور pour montrer l'utilisateur pour montrer comme quoi راه خاصو يلعب في الكوكب دو مراكش ça marche حيت ملي كنقول لي اند كنقول لي انه خاص يكون كيلعب في الرجاء ويلعب في نفس الوقت في الكوكب دو مراكش اسكو سي كلير نسيت القوس ça marche قال لك نون اي برينون نون فاليد الوغ يقدر يكون ليكريتور ديالهم ماشي بحال هكاك وي تو افي ماشي بحال هكاك اللي ما فهمنيش نشرح ليه دابا قولوا لي اسكو سي كلير دونك فوالا لي جو دو دوني اللي عطاني حيت ديجا نصيفط لكم لي جو دو دوني باش تيستيو لي روكيت ديالكم الوغ نشرح لكم الام سي دي ديال هذا الوغ اش كنقولوا اون بيرسون peut-être un sportif peut-être un arbitre ياك يعني ان بيرسون يقدر يكون شحال زعما ان بيرسون ولا نمشيو من الانترينور يلا من الانترينور ان انترينور peut entraîner combien d'équipes ان انترينور لا عمرك شي مدرب كيدرب الرجاء والوداد في نفس الوقت لا غير واحد ها دونك ان انترينور كيدرب ان سول فرقه ياك ان سول ايكيب وي alors une équipe une équipe contient combien d'entraîneurs فرقه شحال كيكون عندها من مدرب واحد دونك لا ريلاسيون 1 1 اش كتقول لينا
من الام سي دي للام ال دي. اش كتقول لنا او بي فوالا من الام سي دي للام ال دي. اش كتقول لنا غولاسيون 1 1. لا غولاسيون 1 1 نشرح عليكم غابيدمون. ملي كتكون عندنا واحد لا طابل افيك ان غولاسيون مع ان نوتر طابل، وملي كتكون عندنا هنايا لا غولا هنايا كتكون عندنا لي كارديناليتي 1 1 او بيان هنايا انا غندير ان، وديما هذا عقلوا ديما هذا كيكون انفيريور او ايكالا هذا عمرو. الوغ نسميو هذا ان وهذا ان صافي. ديما ان لا تغلطوا، ديما ان صغر او ايكالا ام صافي. هذا المينيموم وهذا الماكسيموم دو كارديناليتي. الوغ ملي كتكون عندنا واحد واحد وهنا واحد واحد، هذا الام سي دي ياك في الام ال دي. اش كنقول لك باساج من الام سي دي للام ال دي اش كيقول لك؟ كيقول لك سوا الاي دي ديال هذا يهبط عند هذا، سوا الاي دي ديال هذا يهبط عند هذا اللي بغيتي. علاش؟ حيت عندهم لو ميم بوا صافي. اسكو سي كلير؟ وي سي كلار. الوغ دابا ندوزو الباساج. ملي كتكون عندنا ملي كيكون عندنا لا طابل، كتكون عندنا لا طابل وعندها هنايا ان ايطوال تسميوها ان ان، وهنايا ان ان. اش كتقول لنا هادي؟ عندها البوا كبير. ملي كنقولوا ان، ملي كنقولوا ان سيتادير كبر ستريكتومون دو واحد، يعني كبر ستريكتومون دو واحد يعني تقدر تكون جوج ثلاثة أربعة انسي دي سويت جيسكا ان صافي. ملي كتكون عندي هادي كبر ستريكتومون دو واحد وهادي كبر ستريكتومون دو واحد في الباساج ام سي دي من الباساج الام سي دي للام ال دي اش كتقول لنا؟ كتقول لنا هادي كتكري لنا ان نوتخ طابل صافي. هادي كتسمى ميني تو ميني. الناس اللي غيخدموا الجافا هادي كتسمى ايني تو ايني. دابا غتبقى لينا لا ديرنيير سي كو ملي غتكون عندنا لا واش سي كلير هادي؟ اسكو سي كلير؟ وي وي سي كلار. الوغ دابا لا تخوازيام شنو غتكون عندنا؟ غتكون عندنا لا غولاسيون ديال واحد ان وهنايا واحد واحد صافي. الوغ ملي كتكون عندنا هنايا عندي المينيموم وعندي الماكسيموم، اش كتقول لي؟ كتقول لي ان الكبير غيولي كلي اترونجير عند الصغير صافي. ديما الكبير كلي بريمير ديال الكبير كتهبط عند الصغير صافي، كتواضع معاه وكتهبط عنده لتحت صافي. اما الصغير ما كيمشيش عند الكبير. اسكو سي كلير؟ اسكو سي كلير؟ وي سا مارش. الوغ دابا هنايا في هاد الغولاسيون اش كنستنتج لي كارديناليتي اللي عندي؟ قلنا ان اونترينور بو اونتريني ان سول ايكيب، و ايكيب يقدر يكون فيها ان سول اونترينور. دونك عندنا واحد ايني تو ايني واحد واحد. ملي قلت لكم واحد واحد سيتادير هي هذا يهبط هنا يا هذا يطلع هنا. هنا في هاد لوكا هو طلع السيان عند الايكيب سي لوجيك صافي. الوغ دابا ايكيب و جوار. جوار شحال يقدر شحال ايكيب شحال تقدر يكون فيها من جوار؟ ان او بليزيور. وجوار شحال يقدر فيه يلعب من اون ايكيب؟ سول ايكيب. دونك شنو من غولاسيون عندي هادي. ملي كتكون عندي ان ايكيب يقدر يكون فيها بليزيور جوار و ان سول جوار كيلعب في ان سول ايكيب. الوغ ملي كتكون عندنا واحد ان ايني تو ميني اش كنقولوا ان الميني اللي هو عنده البوا كبير هو اللي كيهبط عند الصغيره. سكون فوا ايسي الاي دي ايكيب هبط عند الجوار ولا عنده هنايا ها هو الاي دي ايكيب. اسكو سي كلير؟ وي. هنايا علاش عندنا دو كلي اترونجير؟ حيت ان ماتش كونتيان دو زيكيب، كيب ندخل ايكيب ندخلو ايكيب مخرجه صافي صافي. وي. اسكو سي صافي؟ اسكو سي كلير؟ الوغ قلنا نقدروا نكتبوها بحال هكا، نقدروا نديروا هاد الباساج كاع، نقدروا نكتبوها بهاد لا دوزيام ميثود بلا ما ندوزو من سبورتيف صافي، بلا ما ندوزو من سبورتيف. دونك هنايا فينا هي
دونك نديرو ديريكت هادي وتعطينا لو ميم ريزولتا. كلاغ سي كلاغ اسكو سي كلاغ. دونك هادي الا مشينا شفنا بلاتي نزيدو نشوفو نمشيو البلان باردون بلان ديكزيكسيون وي سي لوي لا. نشوفو البلان ديكزيكسيون ديال كل وحده فيهم. الوغ البلان ديكزيكسيون الا مشينا شفنا السيليكت هنايا لو كو ديالها شحال. هنايا لو كو le coût des le coût des sous-arborescence estimé c'est 0,1 العدد ياك. هذاك سي با لو كو كندوي عليه كو بالاورو ولا بالدرهم ولا بالدولار. هذا سي ان كو هذا بالسكون شحال من سكون خدات لك باش تيكزيكيتا. نشوفوا الاخر 0.16 227 99. دونك سي بحال ça marche. عطات لو ميم ما كاينش امباكت في لوكو صافي. اسكو سي كلير. هاد البلان ديكزيكسيون كيعطيك زعما لوكو ديالك شحال يعني شحال من سكوند اكزيكيتات لك لا كوموند او بيان لا روكيت صافي. Oui, ça marche. الوغ دابا ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي هي شويه فيها ميدار. الوغ جو بونس ما نكملوش ليكزارسيس كامل اون فا ساريتي مع 19h ونكملو في une autre séance. Ça marche. Alors, lister les nombres des équipes en fonction de leur date. هنا اش كيقول لك؟ هنا اش كيقول لك؟ هنايا بغا كل دات شحال من ايكيب تكريات صافي. يعني كل دات شحال من ايكيب تكريات سيتادير select par exemple from équipe. هنايا نديرو équipe يعني كل دات اش قلنا كل دات وشحال من ايكيب تكريات. دونك نقدر ندير كاونت ايطوال. اسكو هادي صحيحه؟ لا روكيت صحيحه. هنا كتعطيني كل عام وشحال من ايكيب تكريات في كل عام. واش صحيحه؟ واش صحيحه؟ اسكو سي صحيحه؟ ابراهيم نور نرجس مريم اسكو سي صحيحه؟ شنو خاصني جروب باي. تري بيان ابراهيم. علاش خاصني جروب باي؟ حيت ضروري اي حاجه كتكون زايده على الفونكسيون داغريغاسيون. شنو هما لي فونكسيون داغريغاسيون؟ لي فونكسيون داغريغاسيون هما لي سويفونت. عندنا السام ماكس من AVG هي لا مويان اي الكاونت. دونك اي حاجه تكون زايده مع هاد الفونكسيون داغريغاسيون هنايا سيتادير اي حاجه شحال ما بغات تكون هادشي كامل اللي تزاد كله كيتحط فين في الجروب باي ضروري. الا ما كنزيد والو ما كنديرش الجروب باي صافي. دونك هذا سي ان شون. دونك نحيدو. غير بغيت نقول لكم بلي نقدر على حساب لي شون على حساب لي جروب باي. شي كامل اللي كاين هنا كيتحط هنا سا مارش. دونك هنا نسميوها از كوم اليا اللي كنتو كتعرفوا لي زاليا از توتال ايكيب. شو هنايا ما كتلاحظوش واحد الحاجه؟ درت لي زيسباس. الوغ باش ندير لي زيسباس في ان شون كنزيد لي زاكو هادو المعقوفات صافي. الوغ هنايا غتعطينا كل عام وشحال من الايكيب. الا بغيت نترييهم الوغ نزيدو الاوردر باي باش بهذا ليكيب بيان نزيدوهم بالكاونت. واش خدامه؟ الا درت ليها اسوندون سيتادير اسوندون سيتادير من الصغير للكبير. الا خليتها غير بحال هكا كتاخذ هي باغ ديفو اسوندون. الا بغيت نبينها من الكبير الصغير ندير ديسك. اسكو سي كلير؟ صافي. باغ ديفو هي غتبدل الترتيب باغ ديفو.
باغ ديفو كتاخد الاسك سا مارش الا خليته ولا درته بحال يعني بحال اللي درت الاسك بحال ما درتوش باغ ديفو الاسك مي الا بغيت من الكبير للصغير كندير ديسك جيسبر كو سي ترو كلير صافي اسكو سي كلير Oui, c'est clair. Donc, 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 essayez de faire pardon, les exercices suivants ou bien les questions suivantes. Yek, on va arrêter à la question C. Donc, نشوفوا كيفاش نديرو organiser demain, je pense, demain, on organise une autre séance. Ça va? S'il vous plaît, تقدر تبارطاجي معنا le fichier Word. هذا Word. Alors, اعطيوني l'adresse mail ديالكم. اكتبوها ليا. Ça marche. اكتبوها ليا انا نصيفطها لكم. اكتبوها ليا. كوبي دابا ونصيفطو لكم. حيدي لي هذيك حيدي. Alors, j'arrête l'enregistrement, bien sûr. Arrêtez la présentation. Et...